السلام عليكم، معكم خالد القطني. جيت باش نعيشوا انا وياك واحد التجربة ديال التنويم المغناطيسي. غنلعبوا انا وياك واحد اللعبة، انت اللي كتشوف فيا ولا انت اللي كتشوفي فيا. غنطلب منك دير معايا يديك فحال هكا، voilà. دابا غتقرب يديك فحال هكا وغادي تشابك اليد الاولى مع اليد الثانية وغدير صباعك فحال هكا. هاد الصباع هادو غتخلي وسط منهم واحد l'espace ديال 5 سنتيم تقريبا. دابا غتحول التركيز ديالك معايا وغتحولو l'espace اللي ما بين صباعك، وغنبغيك تخيل في نفس الوقت باللي صباعك دايرين فحال جوج ديال العيارات، واحد زائد واحد ناقص. Très bien. À chaque fois غتبقى مركز على داك l'espace اللي بين صباعك، غتبدا تحس بصباعك تيقرب لبعضياتهم، حيت هما جوج ديال المغناطيس، جوج ديال العيارات. À chaque fois غتبقى تشوف في صباعك وفي l'espace اللي بين صباعك، غتبدا تحس بصباعك تيقرب لبعضياتهم كثر وكثر كثر وكثر كثر وكثر كثر وكثر، حيت هما عيارات حتى كيتلاصقوا كيتسوداو كيتلاصقوا كيتسوداو كيتلاصقوا كيتسوداو. ما تنساش تكتب كيفاش دوزتي التجربة معنا. هذا غير test بسيط ديال التنويم المغناطيسي، مازال كاين بزاف د الحوايج ان شاء الله. تبارك الله عليكم.